ثلاث موديلات تراجي صباح الخير، الصياغة مالته كلش حلو. صباح الخير طبعا من الموديلات القديمه، العالم العشاق التراجي الموديل القديم. هذا التراجي مال جيلنا قبل، هذا تراجي بس اهلنا قبل يعرفونه شنو هذا التراجي، يسموه صباح الخير. مثل الهلال، يصير هلال اكبر من هلال ثلاث نزلات، او تكون نزلتين، هلال اكبر من هلال. هذه هم ثلاث نزلات بس ناعمه، هذه شوية ضخمه، هذه نزلتين بس اضخم من ذني كلهن. الصياغة مالته كلش حلو، كله ذهبي، والهلال يكون بينقش، هذا كله حفر شغل يدوي. الصياغة مالته كلش حلو. تركيا كان قالوا بها حمصه، وهذا الهلال يسموه صباح الخير. اهلنا قبل جينا قبل ما يلبسون تراجي اذا مو هيج تراجي، يموتون على هيج تراجي، اذا مو هيج تراجي كانوا ما يلبسون. طبعا تركيا كلش خفيفة وحلوه بالاذا من تلبس، حقهم يحبون هيج تراجي، حقهم. تركيا متحركة راقيه، لمعتها شغلها كلش حلو، حتى النقش ماله كلش خفيف وحلو من تلبسه باذانه. هذه ثلاث نزلات بس شنو تكون تركيا طويلة توصل لحد الركبة ومتحركه، وچنقال هماتين تكون، وهذه نفسها بس شنو انعم، شغلها كلش حلو. هلال صغير، هلال وسط، هلال كبير، ثلاث نزلات. اذا حابين تحجزون هذا التراجي الموديل القديم مالهن، او اذا حابين تاخذون هديه لكم، اخذون هيج تراجي ذكروها بايام زمانها. متوفر عندي بالزعفرانيه بسوق الهواء عند هشام. للاستفسار تقدرون تراسلوني على الواتساب، رقم موجود بال bio، على الانستغرام، اسم الانستغرام موجود بال bio.